طيب ممكن نلعب لعبه مع بعض بعيد عن المسلسل؟ ما انتش فاهمه، احنا كلنا هنلعب وكلنا هنحكم عليك انت. ليه؟ لا ما تنسى ما شاء الله. اللعبه اسمها صوره في اغنيه، احنا هنشوف اي صوره عشوائيه. كلنا هن يعني كل واحد فينا هيقول اغنيه بتوحي بيها الصوره دي. وهي اسمين تغني. ده حاجه سهله جدا. دي جميله. يعني احنا هتبقى ما بيننا وبين بعض، يعني مين اللي عنده سرعه بديهه اكتر يقول اغنيه تناسب الصوره، اسم اغنيه. يلا بينا. اه وهي تختار من الاغاني اللي احنا هنقولها. اوكي كده ماشي. اه. يا كوسوفي سرعه بديهه. اهلا اهلا بالعيد. ليله العيد. اهلا رمضان. رمضان جانا. رمضان جانا. يا ليله العيد. يا ليله العيد. او ممكن نبقى والله لسه بدري. اه بس احنا كلنا ليه كده بقى؟ ليه كله صيام؟ ممكن نعمل حاجه كمان كرييتيف اكتر. اصل هي دي زينه رمضان. فاكرك انا سيدي. بتاعت مين اللي قال فاكرك انا سيدي؟ محمود. حسيت كده محمد فؤاد والسبت نازل والعيش والحاجات بتاع الفول. هو شاف حاجه ثانيه خالص. خلاص. لا لا مبتكر. اه مبتكر مبتكر. حلو يا سيدي. ساكن في حي السيده. تمشي والله. اه ساكن في حي. انت عايزه ايه قولي؟ انت حافظه ايه طيب؟ اه انت حافظه ايه؟ انا حافظه كل اللي انت قلتوه بس انا شفت حاجه ثانيه. طب انا بحب عبد المطلب. انا ساكن في حي السيده. والله ساكن في حي السيده دي يعني بناء على رغبه محمد رياض لازم نسمع الاغنيه اللي هو عايزها. وشاشني فرح. وشاشني فرح. ساكن في حي السيدة وحبيبي ساكن في الحسين. ساكن في حي السيدة وحبيبي ساكن في الحسين. آه عشان أنول كل الرضا يمات يا رحله مرتين. خلينا نعترف انه امتعنا محمد رياض. اه مش كده. كنت جريت انا معاك اهو. اللي بعد يلا بينا. انت بتغني حلو يا محمود. انا لحظات بطلع بس تطلع الاولانيه. سو يا سو طبعا. لا سو يا سو بتتغنى في التحطيم. سو يا سو بجد حبيبي حبسوه. مش عارف اي دمعة حزن لا. لا لا بعيدة خالص. طب ايه علاقة التحقيق؟ انا عايزين لك الاغنية بتاع الاولانية خلاص. اختياراتك هايلة. صلاح بن حسين هيضربوا دلوقتي فبيقول له ما تعيطش. لا بصراحة هايلة. في سيناريو. لا ده سيناريو غير اللي احنا شايفينه. فنان يا جماعة. استني اقول سو يا سو. حبيبي حبسو. سو يا سو. حبيبي حبسو. يلا سو يا سو. حبيبي حبسو. حبيبي عايز له سكر منين اجيب له سكر. حبيبي عايز له سكر ومنين اجيب له سكر. الحكومه مسكر حبسوني وحبسو. سو يا سو. حبيبي حبسو. سو يا سو. حبيبي حبسو. حبيبي عايز ياسمينة. أنا ومنين أجيب ياسمينة؟ دول على السور علينا وحبسوني وحبسو. سو يا سو. حبيبي حبسو. سو يا سو. حبيبي حبسو. لا هي الاغنيه سكر وترتر. في حاجه ثانيه ولا وياسمينه الفولكلور في حاجه؟ لا ده في كتير جدا يعني كل اللي بيغنيها يعني بيزود عليها زي نعناع الجنينه مثلا. ونعناع الجنينه مثلا واصله فوق ال 30,000 بيت. 30,000 فوق ال 30,000 بيت. حافظ نعناع الجنينه؟ شويه. حافظ نعناع الجنينه؟ نص ونص. حافظ نعناع الجنينه؟ حافظ نعناع الجنينه. لا عندي جمع كتير ليها. هو مش الاربع بيوت. حافظ يلا يا باشا. حافظ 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 نعناع الجنينه. محمود حافظ. يلا بينا.
حافظين عنها الجنينه. يلا وانا هو اشرح لنا بقى الحاجات اللي احنا مش عارفينها. بيشتغل منين ده؟ نعنع الجنينة المسج في حيضان شجر المسترح ضلل على عيدانه. نعنع الجنينة المسج في حيضان شجر المسترح ضلل على عيدانه. في عشق البنات أنا كنت شكوتي لحاكم الخرطوم أجل جلستي لما القيامة تقوم. نعنع الجنينة المسج في حيضانه شجر المسترح ضلل على عيدانه. لا أنا عاوز أقول بس هو كل الناس فاكرة يقول لك أنا فت نابليون وما فيش نابليون ولا بتاع هو بيقول أنا فت نابليون النايب يعني نصيبي أنا فت نابليون يعني النايب اللي هو بتاع اللحمة. طب لا اشرح لي المعنى كله معلش. قول الكوبيه كله. في عشق البنات قول اللي كنت عايز تقوله. أنا في عشق البنات أنا فت نايبي اليوم النايبي يعني فت نصيبي. أيوه وبعدين ترومبيلي ترومبيلي وقف تبندر يوم البند نزلت البندر اليوم يعني تبندر اليوم البندر اليوم نزلت ما احنا عايزين حاجه ثالثه. معلش انت كنت فين من زمان يا استاذ؟ الاغنيه اللي احنا بنغنيها ده الصوره اللي بعدها يا شباب في البحر سمك يا واحد يا سمك يا سمك يا سمكين دلوني على السوق. وفي حاجه انا بعشق البحر يا سمكين ده وانا بعشق يا عطارين يا عطارين انا بعشق يا عطارين دلوني بقت سمكين. لا انا عايزه اقول في البحر السمك. قولي يا حبيبتي يلا احنا معاك يلا. في البحر سمكة سمك بتزق سمكة سمكة عالشط واقف واقف وطيضت سمكة بشبكة في البحر سمكة سمكة بتزق سمكة سمكة عالشط واقف واقف صيد بشبكة في البحر موجة بتزق موجة ونونة طبعاً بزعق وهوجة وننة تضحك تضحك وتقول يا بابا يا بابا هاتلي بسكوت ونوجة وننة تضحك تضحك وتقول لي بابا يا بابا هاتلي بسكوت ونوجة. كواليس المسلسل ده يعني هيبقى عندي فرجه كتيره جدا. اللي بعدها عايزين بقى ايه ابتكاريه. مصر هي امي مصر التي في خاطري. حدوته مصر يا سلام يا سلام بقى حدوته مصر مفيش كلام بعد بس كده بس دي كانت الطلعه قوي مفيش بعد كده ست ام كلثوم بقى بالظبط حته ام كلثوم بقى فيها والاطلال والصمت او وقف الخلق وقف الخلق ينظرون كيف ابني قواعد المجد وحدي طبعا وبنات الأهرام في سالف الدهر تفول الكلام عند التحدي صح هي الأولية بس قولي اللي بتحبيها يا ياسمين. هو أنا بعشق مصر التي في خاطري بحبها بحسها يلا. مصر التي في خاطري وفي فمي أحبها من كل روحي ودمي. مصر التي في خاطري وفي فمي أحبها من كل روحي ودمي.
يا ليت كل مؤمن بعزها يحبها حبي لها بني الحمى والوطن من منكم يحبها مثلي أنا نحبها من روحنا ونفتديها بالعزيز الأكرم من عمرنا وجهدنا عيش كراما تحت ظل العالم تحيا لنا عزيزة في الأمم أحبها لظلها الظليل بين البروج الخضر والنخيل نباتها ما ينع مفضدا مذهبا نباتها ما ينع مفضدا مذهبا ونيلها ما أبدع يختال ما بين الربا عيش كراما تحت ظل العالم تحيا لنا عزيزة في الأمم عيش كراما تحت ظل العالم تحيا لنا عزيزة في الأمم نباتها ما أينع مفضدا مذهبا ونيلها ما أبدع يختال ما بين الربا